السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في لاشين ديالي طوندونس فاشن ايفولتي باي كاتي. اليوم ان شاء الله غنتلاقاو في واحد لا فيديو جديده. لا فيديو ديال هاد المره اول مره غادي نديرها في لاشين، سي فيديو تاغ غادي نديرها انا واحد لا يوتيوبرز. هاد لا يوتيوبرز سي اون كوبين موا، كنا كنقراو انا وياه فاش كنا في الليسي وكنا دي كوبين. ومع الدنيا راكم عارفين كل واحد فين كيمشي يقرا، كل واحد فين كيتزوج، ديكو كانت قاطعه الاخبار ايتو و لي ريزو سوسيو جمعونا. هذه هي لو بوين بوزيتيف اللي كتكون في لي ريزو سوسيو، هي كنتلاقاو كاع مع الناس اللي كنكونوا شحال هذه ما شفناهم، شحال هذه ما تلاقينا. غادي نخلي لكم لاشين ديالها حتى هي عاد بدات في يوتيوب بحالي، دخلوا عندها وتابوناو عندها وخليو لها دي كومونتير وقولوا لها راكم جايين من عندي. لاشين ديالها سي اش ار باي جيجي، غادي نخليها لكم مكتوبه هنايا لتحت وهنايا من فوق. المهم غنخليها لكم شي بلاصه هنايا مكتوبه وغنخليها لكم في لا بار دانفو. الوغ ما قلت لكم سي كوا لو تاغ ديال هذا النهار، سي تاغ شوسور، هو اللي غادي نديرو انا وياها. سي زعما غادي نبقاو نقولوا الا كان عندي ان انتروتيان شنو لي شوسور اللي غادي نلبس، الا كنت غادا للخدمه شنو لي شوسور اللي غنلبس، اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. المهم جلسوا معايا حتى الاخر وقولوا لي حتى نتوما واش هادشي اللي كنلبس انا اسكاربان ولا باسكيت او لا واش لو ميم ستيل ديالكم. واش نتوما حيت كتكونوا غادي لان اونتروتيان كتلبسوا اسكاربان او لا دي شوسور بلا او لا. المهم خليو لي كلشي في لي كومونتير. الوغ لا بروميير كيسيون هي سي جي ان بروميير رونديفو. فوالا لا بروميير رونديفو كاملين كنكونوا لابسين مزيان، كاملين كنكونوا خاصنا نبانو اليغونت اي تو. ديكو شنو غادي نلبس في البروميير رونديفو؟ بور موا في البروميير رونديفو غادي نختار دي سكاربان بحال هكا، فوالا ما يكونوش عاليين بزاف باش ما يكونوش باينين فولغير. فوالا ديكو غادي نلبس ان اسكاربان بحال هكا، سي با بالضروري غادي يكون هاد لا كولور. المهم غادي نلبس اون فورم ديال اسكاربان بحال هكا، سي جي ان بروميير رونديفو. لا دوزيام كيسيون هي يسي جي ان اونتروتيان، الا كان عندي ان اونتروتيان دومبوش شنو غادي نلبس؟ كتعرفوا في لونتروتيان دومبوش خاصنا نكونوا لابسين مزيان وما خاصناش نكونوا ترو ابيي، نلبسوا شي حاجه تكون صومبر. المهم انا هادشي اللي كندير، كنلبس حاجه تكون صومبر وما كنكونش ترو بيان ابيي. دوكو في لي شوسور غادي نختار اون اسكاربان اللي يكون بحال هكايا، الاسكاربان اللي يكون بحال هكا، لو طالون ما يكونش عالي بزاف، اي فوالا يكون هكا بوانتو. Si je vais faire un footing غادي نختار une paire ديال une basket تكون بحال هكا، تكون confortable. et d'ailleurs بهذه باش كندير سبور ديالي. si je vais au boulot غادي نختار une paire اللي تكون confortable. راكم عارفين في الخدمه اكثر اللي كيخدموا واقفين او اللي كيتحركوا بزاف، دوكو غادي نختار une paire اللي تكون بحال هكا دي بوتين، لحقاش دابا لا بيريود ديال البرد وديال الشتاء، دوكو غادي نختار une paire comme ça. Ici, je vais en soirée ou au mariage. غادي نختار une paire اللي تكون بحال هكا، تكون ليوبار راكم عارفين او لا بيتون، سي لا توندونس. داكشي علاش غادي نختار une paire بحال هكايا. Ici, je vais au restaurant. غادي نختار اسكاربان بحال هكا، فوالا. Si je veux faire mes courses غادي نختار حاجه اللي يكون فريمون فيها كونفورطابل، لحقاش باش كنمشي ندير لي كورس كنتعطل شويه. دوكو غادي نختار اون بير دي باسكيت بحال هكا، فوالا سي فريمون كونفورطابل. ici il pleut غادي نلبس دي كويسارد، لحقاش اون جينيرال انا في لا بيريود ديال الشتا كنلبس بزاف دي جوب اولا دي روب. دوكو غادي نلبس دي كويسارد كوم سا مع دي طالون ان بتي بو باش نكونوا عاليين على البلاصه الارض حيت كتكون فازكا. Et si je devais choisir une seule, ما حدنا راه حنا في لا بيريود ديال الشتاء، وفي لا بيريود ديال الشتاء كما قلت لكم دابا كنخدم ايتو كنبغي نكون كونفورطابل، دوكو غادي ناخذ هادي، فوالا. وصلت لا كيسيون اللي عندي الصعيبه كلها في هاد لو تاغ، هي سي جو دوفي جوتي اون سيل. اي موا ما كنرميش لي شوسيور، سي فريمون كنحماق على شي حاجه سميتها لي شوسيور وعلى شي حاجه سميتها لي ساك.
دوكو بور جوي لو جو غادي نختار اون بير دي باسكيت. لحقاش لي باسكيت عندي بزاف بزاف بزاف، سي لا رميت هادي ما يبقاش فيا الحال. اي فوالا، دوكو سي هادي. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو، وحتى نتوما جوي لو جو افيك نو. خليو لنا في لي كومونتير ديالكم الا كنتو غادي لونتروتيان شنو تلبسوا، غادي للخدمه شنو تلبسوا. المهم كيما درنا بحال هكا، جاوبوا سوا اسكاربان سوا هذا دي باسكيت اولا دي بوتين. المهم خليو لنا حتى نتوما شنو غادي تلبسوا، وبارطاجيو لا فيديو مع اصحابكم وفي لي ريزو سوسيال ديالكم. واللي باقي ما تابوناتش تابونا في لاشين، وخليو لي دي لايك دي كومونتير، ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في نوفي فيديو. نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. سلامة. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو، وحتى نتوما جوي لو جو افيك نو. خليو لنا في لي كومونتير ديالكم الا كنتو غادي لونتروتيان شنو تلبسوا، غادي للخدمه شنو تلبسوا. المهم كيما درنا بحال هكا، جاوبوا سوا اسكارفان سوا هذا دي باسكيت اولا دي بوتين. المهم خليو لنا حتى نتوما شنو غادي تلبسوا، وبارطاجيو لا فيديو مع اصحابكم وفي لي ريزو سوسيال ديالكم. واللي باقي ما تابوناتش تابونا في لاشين، وخليو لي دي لايك دي كومونتير، ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في نوفي فيديو. نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير.